أبل تعين موظف جديد كان شغال في جوجل على مسألة الذكاء الصناعي. أيضا نتكلم على شاشات محتمل تكون منحنية في آيفونات قادمة، واستغناء أبل عن شركة إنتل. وبرضه نتكلم على الحادثة المفجعة اللي صارت في يوتيوب، تفاصيلها وبعض الأمور عنها وأخبار أكثر. تابعونا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من أخبار التقنية والعلوم. نبدأ أول شيء بسناب شات، ولما نتكلم على المشاكل الكثيرة اللي قاعدة تواجهها سناب شات من استغناء المشاهير عنها. تستغنى المشاهير عن منصة، كل ما جاء مشهور وأعلن استغناءه عن المنصة طاحت الأسهم حقت سناب شات وزادت المشاكل عندهم. تسريح موظفين، استغناء عن نفس المنصة من مشاهير، وأيضا نتكلم على مشاكل كثيرة قاعدة تصير في الانتشار. رغم هذا كله في احتمالية ضخمة يكون مقر سناب شات في الشرق الأوسط في مدينة الرياض، يفتحوا أول مكتب لهم في الشرق الأوسط بشكل رسمي في الرياض، على عكس جميع شبكات التواصل الاجتماعي اللي دائما مراكزها في المملكة أو نقدر نقول في الشرق الأوسط تكون في دبي والإمارات العربية المتحدة. إذا سناب شات اتخذت هذه الخطوة بالتعاون مع مسك، نفس مؤسسة مسك، وجو هنا وبالفعل سووا المقر حقهم، حيكون بين أمرين: أمر النجاح وأنه بالفعل يقدر ينجح فقط في منطقة الشرق الأوسط ويحاول النجاح العالمي، وأمر الثاني أنه أيضا تكون محاولة أخيرة لأنه سناب شات تحاول تنجح، لأنه عالميا كل الأرقام تثبت أنه سناب شات بالشهرة قاعدة تقل. وضع سناب شات جدا حرج في المنطقة العربية. أضف إلى ذلك إذا أنت عندك مشاهدات محددة وأنت أحد المشاهير مثلا في المملكة العربية السعودية، رتم البقاء على نفس عدد المشاهدات قل بشكل جذري، فصار عند بعض الناس اللي يوصلوا 500-600 ألف مشاهدة مشاهداتهم أحيانا ما تتعدى 60 ألف، وفجأة ترجع وضعها الطبيعي. أحد الأسباب وراء هذه الظاهرة يمكن تكون مسألة الدعايات، فلما يجي معلن ويحط دعايات على سناب شات ويوجهها على حسابات محددة، هذه الحسابات هي اللي بتلاقي رواج أكثر واقتراح أكثر لدى الناس، ويتم ترك المشاهير الآخرين اللي ما في طلب دعايات كثيرة على نفس سناباتهم. ننتظر ونشوف سناب شات وش مصيره. وصلنا في تك بيلز بوز كوايت كومفورت 35 النسخة الثانية، مفروض عزل الصوت شيء خرافي وتحت التجربة. في الحلقة الماضية سألناكم حاليا تستخدم أكثر سناب شات انستغرام ولا الاثنين سوا؟ أكثركم قال انستغرام ب 55% منكم. وأيضا إيش سالفة سامسونج هواوي في السوق الأمريكي؟ لما تكلمنا على معالج سناب دراجون 94% منكم قال نعم. ليش نتكلم في الموضوع وكيف نتكلم في الموضوع؟ أبشروا من عيوني بنوضح لكم ليش جوالات سامسونج في أمريكا سناب دراجون، لازم نوضحها. أحداث مؤسفة صارت في يوتيوب لما أحد نفس منتجين المحتوى على يوتيوب تعصبت وقفلت معاها وراحت لنفس المقر وبدأت تطلق بالسلاح، أصابت 3 وبعدين قتلت نفسها. نتكلم على يوتيوبر كانت عايشة في عقلها دائما المؤامرة، إنه في مؤامرة قاعدة تصير ضدي من يوتيوب، قوانين يوتيوب الجديدة قاعدة تحرمني من نفس المشاهدات والدعايات، يوتيوب ضدي، يوتيوب ضد المحتوى حقي. وإذا راجعنا المحتوى حقه هنلاقيها موجهة لفئة محددة من الناس، ونوعا ما يعني مو أنا شغلتي هنا أحكم عليها، الآدمية خلاص ماتت. ولكن نتكلم على 3 أشخاص راحوا ضحية الأكشنز حقتها، عصبيتها وغضبها، راحوا أكشنتها 3 أشخاص، بين جريح جروح طفيفة وبين واحد ثاني حالته يعني نوعا ما مستقرة، والثالث حالة حرجة. وضع جدا صعب، وهذا الأمر خلاني أيضا أفكر في أمر ثاني. لما نتكلم على اليوتيوب والتعليقات اللي تصير على اليوتيوب، أحيانا صانعين المحتوى هذه التعليقات توصل لهم على قولة اللفظ it gets to them، يعني تجي تأثر فيهم نفسيا، رغم التعليق أنه أحيانا يكون بسيط من نفس الشخص اللي كتبه، بأذية بمسبة بحاجة، ولكن نفس صانع المحتوى يتأثر بشكل كبير. الحمد لله، و10 سنوات عندنا نصنع لكم المحتوى، فأمورنا جدا رايقة من ناحية هذه التعليقات، أمورنا جدا كويسة. ولكن يظل دائما لما تتراكم هذه الأمور على الشخص يمكن يقوم بأكشنز لم أحد يتوقع في الدنيا أنها حتصير. الله رب العالمين يحمينا ويحميكم، وعسى إن شاء الله ما في من اليوتيوب إلا خير وفائدة لنا جميعا. في الحلقة الماضية قلنا أن تيم كوك عصب على مسألة فيسبوك وقال فيسبوك وجوجل هذول مو كويسين، فمع المقابلة نفسها سألوه عن إيش رأيك
رايك في وضع فيسبوك؟ قال ما احسد فيسبوك على الوضع اللي هم فيه، وما ظنيتي ابدا ابل حتصير في نفس هذا الموقف. مارك زكربيرج من فيسبوك رد وقاعد يسولف انه نعم اوكي احنا منصه قاعده تشتغل بدون ما تاخذ فلوس من الناس، وقاعدين نجيب الفلوس من الشركات، وهذا الموديل اكيد موجود هو الانسب للناس من استنزاف جيوبهم باجهزه يمكن تكون مستهدفه فيها فئه محدده من الناس. هذا نوعا ما كلام مارك زكربيرج. تابع مارك زكربيرج تعليقاته على ابل نفسها، وكان دائما ينتقد سياسات ابل، كيف يجيبوا ارباح ضخمه، كيف انهم يعتمدوا على الكونسومرز، يستغلوا نفس الكونسومرز ويحاولوا اعاده تفكير الكونسومرز بانه كيف بالفعل تستثمر فلوسك رغم انه انت على الفيسبوك حتتواصل مع اصحابك مع ناسك. صح في مشاكل من ناحيه الاخبار الكاذبه، في مشاكل من ناحيه بعض الحملات والخرابيط، في مشاكل من ناحيه الخصوصيه، ولكن هذه كلها قاعدين نحلها بدون ما نقول للناس اعطونا من فلوسكم من جيوبكم. انت ايش رايك؟ انت مع تيم كوك ولا انت مع مارك زكربيرج في هذا الموضوع؟ نرجع لسناب شات ونقول انهم نزلوا دعايه في التلفزيون لاول مره في الولايات المتحده الامريكيه لمحاوله انتشار اكثر، وقاعد يوضحوا لك انه سناب هو كاميرا، من خلال الكاميرا تقدر تشارك كل شيء وتضبط كل شيء، ونوعا ما تهجموا سلبيا على كبار السن. فكان انه لما يجي واحده تستخدم الكاميرا في الدعايه ما ضبطت معاها، فقالوا مو هذه الطريقه اللي احنا نصور فيها، هذه الطريقه. وبعدين قاعدوا طريقه غريبه يعني وضحوا انه سناب شات احنا كول، ما انتم كول لما تسوي حركه زي ذي. سناب شات بالفعل الهدف الاساسي كان حقه اول ما بدا انه انت ترسل رسائل للناس وتختفي بعد يوم. هذا هو سناب شات لما بدا، تمحور تغير ولكن كان هذا هو. وعلى نفس السيرة يوم 4 أبريل في المملكة العربية السعودية كان في منتدى مؤشر الاتصالات وتقنية المعلومات. في هذا المنتدى كان في كلام كثير من نفس رؤساء شركات الاتصالات وهيئة الاتصال نفسهم، أعلنوا بكل شفافية عن المرتبة حقت المملكة والكونكشن كيف قاعد يضبط عندنا، وكيف المرتبة حقت المملكة، إيش المشاكل، إيش العوائق. تخيلوا 3 شركات كبيرة جابوا زين STC وأيضا جابوا موبايلي، كلهم قاعدين، ومين اللي قاعد يناقشهم؟ SAP. كان أحمد الفيفي من SAP هو اللي قاعد يناقشهم. شيء كبير لما تلاقي 3 شركات حقت الاتصالات وأيضا ممثل للهيئة وأيضا ممثل لوزارة الاتصالات في المملكة، وموجود أستاذ أحمد الفيفي، قاعدين كلهم يتناقشوا ويتمحوروا. قاعد يصير جدل جدا كبير على كيف بالفعل التقنية والاتصالات في المملكة العربية السعودية والعالم العربي تقدر تتغير وتقدر تسوي لنا أشياء أكثر، وكيف هم عليهم ضغط أنهم لازم يطوروا من خدماتهم وأمورهم. كانت جلسة جدا رائعة. آخر جلسة في نفس المنتدى كانت من إدارتي، وكان معاي نجوم فيها أماني الشعلان، أمامي العجلان، وعبد الله السبع، وعبد الله الخريف. كل هذول كانوا معاي، وكانت جلسة نقاش جدا رائعة، فيعطيهم العافية هيئة الاتصالات. وتكلمنا في هذه الجلسة على موضوع جدا حساس اللي ربطني في السالفة قبل شوي لما نتكلم على سناب شات وكمية المحتوى المهدر. سألت الجمهور في هذا المنتدى من فيكم يحصل على المعلومة أو يبحث على المعلومة في سناب شات. تقريبا 6-7 من أصل الجمهور اللي كان يمكن أكثر من 100 موجودين رفعوا يدينهم. ولكن لما سألتهم مين فيكم لما يبحث عن المعلومة يبحث في يوتيوب، أكثر الناس بحثوا في يوتيوب ورفعوا أياديهم. فإذا هو يوتيوب منصة مستديمة مستمرة ممتازة. أسألكم نفس السؤال، من فيكم إذا احتاج لمعلومة بحث على سناب شات، ومن فيكم إذا احتاج معلومة بحث على يوتيوب؟ هذول المنصتين. جاوبوا، يعطيكم ألف عافية. تحت التجربة في تيك بيلز روف فيفا. المفروض هذا شاحن لجوالاتك تشبكه في السيارة، ولكن موجود في أليكسا. أليكسا مدمجة فيه هذا المنتج وهو من أنكر. مراجعة قريبا بإذن الله. MSI تعلن جيل جديد من نفس الحواسب، وأول جهاز يجيب معالج i9 من عندهم، وبرضه نفس الشاشات هتكون نوعا ما بيزلس، ما في حواف، ويتكلموا على إمكانيات وخصائص جدا كثيرة. MSI قاعدة تستثمر في اللابتوبات بشكل جدا كبير، وصلنا الخبر الصحفي حقهم. موضوع جدا يحمس لما تشوف MSI ما زالت تستثمر في الحواسب المخصصة للاعبين. يعطيهم العافية. أنت إيش رأيك؟ تعرف شركة MSI والأجهزة حقتها ولا لا؟ هذا الاستفتاء عندكم. شوية أخبار علوم، نتكلم على حوالي 50 طبعة رجل ديناصور لقوها في أحد المناطق في ويلز. هذه المنطقة قاعدين يدوروا على حفير، يدوروا على أشياء، وفي المسح الجغرافي لقوا منطقة سبق وتم اكتشاف عليها، ولكن الطبقة الثانية في هذه المنطقة بدأ الاستكشاف فيها، ولقوا حوالي 50 بصمة لنفس ديناصورات كانت عايشة على هذا الكوكب في قبل ملايين السنين. هل أنت تؤمن بالديناصورات ولا لا؟ يعني تؤمن أنه كان في مخلوقات ضخمة كبيرة جدا إيه ولا لا؟ طبعا أحيانا يكون في عندنا شكوك جدا كثيرة، ولكن لما تحضر متاحف أحيانا تشوف بالفعل هياكل عظمية لقوها لمخلوقات، تقول هذا المخلوق كيف كان عايش على كوكب الأرض، وإحنا كيف كنا عايشين جنب حاجة زي كذا.
تبغوا نعطيكم طريقة تقدر من خلالها تشوف ديناصورات بشكل كامل، أو تحضر متحف، تشوف متحف، تدخل متحف تتمشى فيه براحتك ودك ولا لا. أيضا استفتاء، حلقة كلها استفتاءات، فكلها قاعدين نحاول نضبط لكم أشياء. لايك لأحلى جمهور، يسعدكم ربي. خطوة رهيبة في ماليزيا لما نتكلم على تجريم الأخبار الكاذبة على أي منصة تواصل اجتماعي. القانون نوعا ما قرب جدا أنه يتم الموافقة عليه من جميع المجالس والهيئات المخولة أنها تشرع قانون جديد، وماليزيا يمكن تكون أول دولة تجرم من يصدر أخبار كاذبة سواء جوا ماليزيا أو برا ماليزيا، وهذا الشيء أتوقع لازم يعمم على كل العالم. أي واحد يطلع أخبار كاذبة على أي شبكة تواصل اجتماعية هذا الشيء يجرم. عندهم إلى 15 سنة سجن وتقريبا 500 رينجت اللي هي حوالي 129 ألف دولار وكسور، فغرامة جدا كبيرة تصل الغرامة سقفها عالي. فنتكلم على أخبار الكاذبة تأييد جدا كبير من كل الناس أنه أكيد تجرم. لحظة خليني أسألكم أنتم أيضا في كذا الحلقة كذا كل استفتاء، تبغى قانون يصير في المملكة العربية السعودية والقوانين تصير في الوطن العربي تجرم الأخبار الكاذبة إيه أو لا؟ الجالكسي نوت 9 يمكن نوعا ما أقرب الأجهزة لنا، لأنه تقريبا باقي له حوالي 5 أشهر، أقرب الأجهزة من الشركات الكبيرة، باقي له 5 أشهر ويطلع نفس الجوال ويتم إعلان عنه. متوقع يكون في مدينة نيويورك، أيضا المتوقع أنه يحمل خصائص جدا عالية، منها البازلز أيضا تكون أقل بكثير، وصوت ستيريو يطلع على النوت لأول مرة، وهذا الشيء حيكون حميد وشيء جدا ممتاز ننتظره على فئة النوت. ونروح الحين على أخبار شركة أبل، ونبدأ بجريمة تم التحقيق فيها من أحد الجهات في أستراليا، واتخذوا من ساعة أبل أحد الأدلة. فكان في وحدة ذبحت حماتها وقالت إنه في حرامية طبوا علينا وربطوا يديني وهم اللي ذبحوا حماتي. فكل اللي صار إنه أحد المحققين شاف الساعة حقت نفس الضحية وقدر يحلل الأشياء يقدر يقول الإحصائيات القلب النبضات والأشياء دي كلها اللي موجودة على نفس الساعة، فلقى إنه فقط 7 8 9 دقائق تقريبا هي اللي كان فيها اكتيفيتيز، فهذا الوقت ابدا مكافي ولا ينطبق مع القصه اللي قالتها نفس هذه البنت. وبالفعل تم اصدار حكم على اساس انه نعم تسجن، على اساس يتم التحقيق والاستمرار في التحقيق وتكذيب الاقوال او التشكيك في الاقوال اللي قالتها اولا انه في ناس طبوا عليها على اساس يذبحوها. التقنيات تثري حياتنا بشكل كبير وتحل قضايا بشكل كبير. وعلى فكره ايضا كان في قضيه ثانيه زمان على أليكسا، اوكي، كان في قضية صايرة وكل شيء، وكان في أليكسا في نفس المكان، أليكسا زي دي. فكان في أليكسا زي هذه، والقضاء أو نقدر نقول المحققين طلبوا من نفس أمازون التعاون علشان يشوفوا إذا في أليكسا مسجلة صوت ولا ما شيء لنفس أحداث الجريمة. هنا في خوف إنه أليكسا دائما تسمعنا، صح أليكسا دائما تسمعنا. الشيء الثاني مسألة إنه نقدر نستفيد من هذه الأشياء. أليكسا صح دائما تسمع، بس لو صار لك شيء يمكن هي تساعدك. منتدى ستارت سمارت في المملكة العربية السعودية وفي مدينة الرياض تحديدا هذه السنة انتهى. كان حدث جدا جميل، أيضا قدمت هذا الحدث وكان في فائزين وفي ابتكارات وكان في شيء جدا جميل، ورش عمل كثيرة قاموا فيها نفس المنظمين، وكان ابتكارات جميلة لما وصلنا للنتائج مع نفس الفائزين. بحط لكم رابط نفس الحدث، ملخص الحدث اللي صار، شوفوا يمكن يكون لكم إلهام، كون إنه بيرجع نفس الستارت سمارت لعام 2018 بشكل جدا قوي، فأكيد يمكن تقدروا تشاركوا فيه، وإن ما كنتم في العالم يمكن تكون لكم فرصة المشاركة، ولكن في المملكة العربية السعودية بالتأكيد بإذن الله يمديكم تشاركوا. شوفوا الفيديو، أعطيت لكم الرابط في وصف الحلقة. الترجمة اللي هي الكابشنز متوفرة الحين على فيديوهات أخبار تك بيلز، تقدر تفعلها لو حبيت على جوالك أو على المتصفح. نتمنى أن صوتنا يوصل لفئة أكبر من الناس والناس تستفيد من أخبارنا. نرجع لشركة أبل وإنتل، احتمالية يتم الاستغناء عن معالجاتها مع شركة أبل في حلول عام 2020. زمان كانوا مع معالجات IBM وانتقلوا لمعالجات انتل، واحتمالية الحين ضخمة كبيرة انهم على عام 2020 يتم الاستغناء بالكامل وتدريجيا يبدلوا نفس المعالجات حقات اللابتوبات اللي موجودة من شركة أبل بمعالجات تنتج من شركة أبل نفسها. هذه الخطوة الصحيحة في كثير من الشركات. لما نتكلم على سامسونج تنتج معالجاتها، هواوي تنتج معالجاتها، شركة كوالكوم أمريكية تنتج معالجات، فليش ما تيجي شركة أبل بالاستثمارات الضخمة عندها وتنتج معالجات؟ كويس أنهم يفكروا بالطريقة هذه أخيرا، وإن شاء الله على عام 2020 نبدأ نشوف معالجات منهم، وإن شاء الله تكون المعالجات كفء وكبيرة وتعطينا نتائج جدا كويسة وتطور في عالم التقنية. زي التطور المتوقع أيضا في شركة أبل يصير بعد ما وظفوا الرئيس السابق لجوجل الذكاء الصناعي وما الذكاء الصناعي اللي استقال فجأة قبل
فترة بسيطة، والحين طلع توظف عند ابل وحيمسك كامل القطاع حق الذكاء الصناعي. هذا الشخص كان هو اللي ماسك القسم في جوجل نفسها للذكاء الصناعي، وعندهم الاي اي وعندهم اشياء جدا كثيرة. ولكن كثير من موظفين جوجل ما فرقت معاهم الحين، لانه في كريس دين الظاهر، دين نفسه هذا هو اللي كان الكوفاوندر حق قسم البرين هذا قسم كامل متخصص في الذكاء الصناعي والذكاء الصناعي والاشياء دي كلها في جوجل. فتخيلوا هذا دين المفروض هو الحين اللي يمسك نفس الذكاء الصناعي في جوجل، ونوعا ما نتوقع هو المتحدي الاكبر، وبالراحة حيقدر يفوز على نفس الأشياء اللي قاعدة تصير من شركة أبل للذكاء الصناعي. ولكن يظل كويس إنه أبل برضو قاعدة تستثمر. وظف أول شيء مجموعة ناس لسيري، والحين هذول هم قاعدين يوظفوا واحد جديد عشان يمسك لهم قطاع الذكاء الصناعي المساعد الشخصي، ويصير سيري على الأقل ذكية شوي، مو ذكية شوي، ذكية أكثر بشوي. واخر خبر نتكلم عليه، الشاشات المنحنيه يمكن تيجي للجوالات القادمه من شركه ابل. ايفونات قادمه تحصل على شاشه منحنيه نفس الشاشات اللي موجوده عندنا على نوت 8 نوت والاس 9، وهذه الجوالات ايضا احتماليه يسوي جسترز الايماءات تكون موجوده في الجوالات، وهذه احد الاشياء اللي قاعدين يبحثوها. اذا تم وضع هذه الخاصيتين في الجوال نعتبر نوعا ما خصائص سبق جوالات الاندرويد جابتها بشكل جدا كبير. وهذه الجوالات في ناس استفادوا منها، مثلا تمسك جوال الجي تسوي كذا، ياخذ لك صورة، تبتسم، تسمايل، ايماءات وجسترز، هذه كلها تزبط معاك. ويمكن هذا الشيء حيصير قادم لشركة ابل والايفونات القادمة منها. جوالات واشياء كثيره نتكلم عليها، وتقنيات كثيره باذن الله قادمه من كثير من الشركات. نتمنى باذن واحد احد دائما نجيب لكم اخر الاخبار من التقنيه وايضا العلوم، وليش لا باذن الله نثري حياتنا بهالمعلومات اكثر. نهايه الحلقه وكل حلقه، سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.